الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون
ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان
بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وأنت منزل البركات يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره وقديمه وحديثه. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نسألك رحمتك التي وسعت كل شيء فاغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نتوب إليك من كل ذنب لا نرجع إليها أبدا. اللهم إنا نتوب إليك توبة نصوحا. اللهم إنا نتوب إليك توبة نصوحا لا نرجع إليها أبدا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم توفنا مع الأبرار، اللهم توفنا مع الأبرار. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اختمنا بالخير. اللهم اختمنا على كلمة شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم اختمنا على الإيمان. اللهم اختمنا بالخير. اللهم اختمنا على كلمة شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من أصحاب الميمنة ولا تجعلنا من أصحاب المشأمة. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة ولا تجعلنا من أصحاب النار. اللهم اجعلنا من المرحومين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم لا تجعلنا من المحرومين في هذه الليلة المباركة، في هذا الشهر رمضان. اللهم لا تجعلنا من المحرومين، اللهم اجعلنا من المرحومين. اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا إنك أنت خير الغافرين وإنك أنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث
أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن. اللهم اغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من البخل والجبن. اللهم إنا نعوذ بك من أن نرد إلى أرذل العمر. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة الدنيا ومن عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من ضيق القبر ومن ضيق يوم القيامة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضنا وأمراض المسلمين. اللهم اشف مرضنا وأمراض المسلمين. أذهب الباس رب الناس، أذهب الباس رب الناس، أذهب الباس رب الناس. اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحوائج المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وأكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في الشام. اللهم انصر المجاهدين في اليمن. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أعز الجهاد والمجاهدين وأذل الشرك والمشركين. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك.
اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرق بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم اهلك الهنود واليهود. اللهم اهلك الهنود واليهود وسائر الكافرين. اللهم أعزنا ولا تذلنا وأكرمنا ولا تهنا وأكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وشر الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وقراءتنا وصدقاتنا وزكاتنا وتب علينا. اللهم تب علينا. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا في هذه الليلة المباركة. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا في هذه الليلة المباركة واجعلنا من المرحومين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على النبي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. سبحان الله.